السلام عليكم، معاكم محمد الرفاعي واحمد عبد الله. اليوم بنتحكي عن تعريف مسلسل بلاك سيل، وبنغطي في هالحلقة نوع وتصنيف المسلسل، العالم اللي يدور فيه والشخصيات، أفضل وأسوأ المشاهد في المسلسل، حاليا وين وصل وين أحسن مكان تتابعونه. مسلسل عبارة عن مغامرات ودراما. وين تدور أحداثه؟ تدور الأحداث قبل عقدين أو قبل 20 سنة من قصة جزيرة الكنز اللي هو تريجر ايلاند. تريجر ايلاند جزيرة كانت معظم الناس يعرفونه من الرسوم اللي كان في كابتن سيلفر المعارضة ذي. وهذا المسلسل كان يتحكى عن يبون يصيدون الكنز مال فلنت اللي هو المسلسل ذي عنه. المستنقع لم أجده بعد، ولكني لا أستبعد أن يكون هذا المكان في البحر. فلنت كان قرصانا، ومن المفروض أن يجول في البحار لا أن يقضي وقته في المستنقعات والجزر. كانت تدور في 1740 أحداثها. اي في القرن الثامن عشر، على ايام يسمونه العصر الذهبي للقراصنة. يوم عندنا الاستعمارية الإنجليزية البرتغالية والهولندية. Pirates of the period 1680 to 1725 were at war with every country on the face of the earth. We estimate that there were between 5,000 and 10,000 individuals involved in piracy one way or another, under the command of 70 different captains. فكانوا يتكلمون أكثر شيء في موقع اسمه نيو بروفنس أو العالم الجديد مثل ما يقولون، في جزيرة ناسو. جزيرة ناسو على برد جزر الكاريبي وذلين، لكن هاي قصة كلش ثانية. كان الكاتب روبرت لويس ستيفنسون كتب القصة في 1920. القصة تعتبر من أقدم الروايات الموجودة حاليا، واللي ما زالت مستمرة وما زالت الناس تقرأ فيها وتدور فيها وتشوف أحداثها. طبعا تتكلم عن قصة جزيرة الكنز. هذه القصة اللي قبلها. كيف بشرح لكم إياها. إنزين، شنو مع أفضل الشخصيات اللي شفتوا المسلسل؟ وشنو أحسن شخصيات المسلسل؟ أنا لحد الآن أقدر أقول أفضل الشخصيات منهم فلنت، لأن على آخر حلقة آخر سيزن الحركة اللي سواها ما بقول حق أحد، شيء جدا فظيع، وشيء إنه أنا شفت 3 seasons أو كم seasons؟ 2 seasons. أنا شايف 2 seasons على أساس بس الحركة اللي سواها، ف it's really worth it. الشخصيات الثانية، أنا بالنسبة لي تشارلز فين كان من أحسن الشخصيات. تشارلز فين طبعا غير كابتن فلنت هو شخصية خيالية. باقي الشخصيات مثل تشارلز فين شخصية واقعية، قصة واقعية، وهم أخذوا الساحة والفكرة من عندهم. تشارلز فين كان من أحسن الشخصيات اللي حطوها. يابو الشخصيات المعروفة مثل بلاك بيرد، يابو نيدلو، يابو من بعد جاك راكم، لكن اسمه الأصلي كان جون راكم، وآن بيل يعتقد اللي هي القرصانة الفيميل فيابو شخصيات وايد تعرفونها، شخصيات وايد تحبونها. إذا أي أحد فيكم لعب بلاك فلاج مع أساسن كريد، نفس الشخصيات اللي لعبتوها هناك ما عدا القبطان الرئيسي اللي معاه كان خيالي، بتشوفونهم كلهم ما عدا القبطان الرئيسي وما عدا فلنت. فوايد بتحبون المسلسل إذا حبيتوا لعبة بلاك فلاج مع أساسن كريد. حاليا أقدر أقول أحسن شيء في المسلسل إنه يابو تقريبا حقيقة الجزر اللي كانوا يتعاملون ويا الإمبراطورية البريطانية حزتها، لأن تقدر تقول إن أساس قصة بلاك سيلز كل الدول الحضارية حزتها في وقتها القرن الثامن عشر اعتبروا القراصنة في جزيرة ناسو ك enemies of mankind. Billy, put your pistol on Mr. Guthrie here. The name, please. I'm telling you, it is simply out of the question. لو أعداء يعتبرهم بس هم بيقولون إن في شيء ما بيقوله، اللي هو صارت عمليا إن في شخص من العالم الثاني اضطر إنه هو يعيش مع القراصنة فترة، فبين حق الناس إن وجهة نظر القراصنة شنو كانت.
انا بالنسبه لي كان من احسن الاشياء طريقه التصوير مالتهم المسلسل الابداع اللي سواه لدرجه انها مال السفينه مالت فلنت بنوها كامله في الست. يعني بعض المسلسلات مجرد يجيب لكم مجسم ويخلونهم يشتغلون في استوديو، هذه يابوا السفينه سووها كامله وخلوهم يمثلون فيها. وهاي الشيء يعني تقدر تقول عطى المسلسل نوع ثاني وطعم ثاني، تبين انه مو بشغل كمبيوتر معظمه يعني. أسوأ شيء فيه تدخل الجمعيات طبعا. الحركة السخيفة اللي معظم المسلسلات، ما نبي نقول إنه في كل مسلسل بنقول لكم أسوأ شيء، لكن للأسف يسوونه حق كل مسلسل، لازم يدخلون موضوع ال LGBT society مثل اللي قلنا في حلقة بين الرفل إذا شفتوها، تدخلون إنه لازم تدخلون شواذ في كل مسلسل. الحين بيقولون عنه homophobics. والله اللي هو خلي يقولون عنه اللي يبون يقولونه، بس إحنا نقول ما له داعي تخرب مسلسل وتخرب قصة بس علشان تدخل شيء أو جمعية تدخلت ولا أحد تدخل. لا القصة المفروض تتم بيور يعني. حتى لو بنحط قصة مثلا ضد فئة معينة من الشعب ما في مشكلة دام أنت تبي تبين شيء، تبي توصل هدف. فهذه التدخلات أنا أشوفها شوي قاعدة تضر المسلسلات أكثر من هي تفيدها. وين الناس اللي يشوفوا المسلسل؟ المسلسل اي والله يعني مرة ثانية الستريمينج ويب سايتس أحسن مكان حق المسلسل، منهم الأمازون، جوجل بلاي، آيتونز. أمازون أنا شفتها في أمازون بعد $3 مثل أسعار باقي المسلسلات. أنصحكم تبدلون تطالعون المسلسلات هناك، بتحصلونهم كواليتي زين ويتمون عندكم، تقدرون حتى تسوون شير أكاونتكم حق ربعكم. بس بكلوز سيركل أنا عندهم بس 5 عشان يدشون على نفس الأكاونت. بس على العموم ابتدوا طالعوهم مسلسلات حلوة وإن شاء الله بتستفيدون منها. تقدر تنزلون ترجمة، تقدر تشوفون ترجمة عربية وغيرها. كالعادة في نهاية الحلقة نقول لكم إذا أحد فيكم شاف بلاك سيريز من قبل حاولوا جاوبونا على أحسن الأسئلة اللي سألناها، أحسن وأسوأ الأشياء، شنو الأشياء اللي شفتوها في المسلسل، شنو الأشياء اللي تحبونها وشنو الأشياء اللي تحبون تشوفونها في السيزونات الجاية. قولوا لنا شنو المسلسلات الثانية تبون نتحكى عنها، وعطوا لنا رأيكم عن القناة في السر، نبي نسمع رأيكم انتم. شفتوا هنا حد غالبا 3 حلقات من عندنا أو أكثر، قولوا لنا شنو الأشياء اللي عجبتكم وقولوا لنا شنو الأشياء اللي تبون نطورها، وإن شاء الله يعني بنحاول قدر ما نقدر إن إحنا نوصل لأحسن مساعدتكم، وأنتم ما شاء الله ما قصرتم معنا من البداية، ومشكورين ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية. معظم الأوادم الحين يلعبون في الجير. إذا سمعت عن الإيفو تورنمنتس اللي يسوونهم سنويا، الحين تشوف أوادم يلعبون في الجير. تسوي السكيت، والسكيت أيضا ينقسم إلى فئتين. الفئة الأولى سكيت فردي، بمعنى تسوي السكيت بنفسك، والفئة الثانية سكيت جماعي أو